السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، وأهلا ومرحبا بكم. وصفتنا لليوم هي طريقة عمل الكيكة العادية لكن بالفواكه. اليوم راح نسوي كيكة عادية بس بالتوت، وممكن تسوون وياها أي نوع من أنواع الفواكه تطلع كلش طيبة، وبنفس الوقت يعني طبعا تزيد من قيمتها الغذائية وكلش محببة عند الأطفال. وأتمنى منكم تشوفون الفيديو للنهاية حتى تنجح وياكم الكيكة، وبنهاية الفيديو إن شاء الله راح أقول لكم أسباب فشل الكيك حتى تتجنبوها وحتى دائما تطلع وياكم الكيكة ناجحة. خلونا هسه نبدأ بسم الله مع المكونات وطريقة العمل. بالنسبة للمكونات هنا نحتاج إلى 3 بيضات، 3 أكواب من الطحين، هذا طحين صفر أني نخلته. هنا نحتاج إلى نص كوب من الزيت النباتي، كوب من الحليب، وكوب من السكر، يعني هذا سكر عادي حبيبات. نحتاج إلى ملعقة طعام من الفانيلا، هاي فانيلا سائلة، ممكن تستخدمون الفانيلا الباودر أو أي نكهة تحبون. ممكن همين تستخدمون بشر البرتقال أو بشر الليمون أو نكهة البرتقال أو نكهة الليمون حسب ما تحبون. هنا اليوم الفاكهة اللي راح استخدمها اللي هي التوت البلوبري، اللي هو التوت الأزرق، كلش مغذي وكلش طيب ويا الكيكة. وهنا عندنا ملعقة طعام من البيكنج باودر راح نستخدم، وأيضا راح استخدم ملعقة طعام من ماء الورد. طبعا ينطي نكهة كلش طيبة للكيك، وأنا أحب استخدمه ويا الفانيلا، ممكن تستخدمون بس الفانيلا يعني حسب ما تحبون. وهسه خلونا نبدأ بسم الله مع طريقة العمل. بالبداية أنا راح آخذ ملعقة طعام من الطحين بهذا الشكل، وراح أضيفه على التوت. طبعا أي نوع تستخدمون من الفواكه همينة لازم تخلولها طحين حتى الفاكهة ما تنزل جوا بالكيك، حتى تتوزع يعني بكل الكيك، حتى تتوزع بالتساوي بكل الكيكة، حتى بس يعني ما تنزل بس لي جوا بهذا الشكل. نخلي كمية، نحط عليها كاسة ثانية ونبدي نخلط كل المكونات. شوفوا ممكن نخليلها بعد ملعقة ثانية، لازم تتغطى بهذا الشكل، لازم تتغطى بالطحين. طبعا أنا استخدمت كوب من التوت، شوفوا خليت بعد نص ملعقة، يعني صارت 2.5 ملعقة بهذا الشكل. غطت كل حبات التوت بالطحين. هسه نبدي على هاي الكمية نخلي ملعقة طعام من البيكنج باودر، يعني لازم البيكنج باودر نخلطه ويا الطحين، وهاي الخطوة همينة كلش مهمة. شوفوا وهسه حنضيف ملعقة من الفانيلا على البيض، وأيضا ملعقة من مي الورد، ونبدي نمزج هاي المكونات. وهسه راح نضيف لهم الزيت بسم الله، والسكر والحليب، ونمزج كل هاي المكونات. طبعا هسه راح نضيف الطحين بالتدريج
بسم الله ونخلط. لازم نضيفه بالتدريج. ونضيف الكمية الباقية. شوفوا أعزائي، هذا صار قوام الكيكة. طبعا بهاي المرحلة احنا لازم نشعل الفرن بس من جوا على درجة حرارة 350 درجة فهرنهايت، بالسيليزية تعادل 180 درجة مئوية. يعني دائما أقول الحرارة بالسيليزية وبالفهرنهايت، لأنه بأمريكا نستخدم الفهرنهايت، وبالبلاد العربية وبالعراق يستخدمون المئوية أو السيليزية، فلذلك أنا أقول لكم الدرجتين. نتأكد إنه كل المكونات انمزجت مع بعض. وأخير شيء راح نضيف التوت، بس ما يصير نخلطه بهاي الخلاط، لازم نخلطه بملعقة سيليكون بهذا الشكل. نضيفه بسم الله ونبدي نخلطه بمرحلة بهذا الشكل، يعني من جوا لفوق بهاي الشكل. يعني شوفوا هسه كل المكونات انمزجت مع بعض. هسه راح نخليها بالقالب. شوفوا أعزائي، هذا القالب أنا دهنته بالزيت ورشيت عليه طحين حتى الكيكة ما تلتصق. وأيضا ممكن تستخدمون أي قالب تحبون، يعني ممكن بايركس، ممكن سيليكون، أي قالب متوفر عندكم. هسه راح نبدي نصب الكيكة. بسم الله نبدي نصبها بهاي الشكل. وهسه أعزائي راح نخليها بالفرن. مثل ما قلت لكم لازم الفرن نسخنه مسبقا على درجة حرارة 350 درجة فهرنهايت، 180 درجة مئوية. الفرن يكون مشعول بس من جوا، يعني فقط من الأسفل. ونخليها بالرف الوسط، نخليها لمدة 40 دقيقة إلى 45 دقيقة. طبعا دائما نراقبها من اللوح الزجاجي الموجود بالفرن. وهسه راح ندخلها، لازم يعني ما نفتح الفرن إلا تعدي 40 دقيقة أو 45 دقيقة. طبعا أنا بالنسبة للفرن مالي لما أخليها بالفرن مدة 40 إلى 45 دقيقة تكون مستوية من جوا ومن فوق، يعني ما أحتاج أفتحها من فوق. إذا عندكم أفران غازية والكيكة شوفوها مستوية من جوا بس من فوق تحتاج إنه تستوي، ممكن تطفون النار من جوا وتفتحوها من فوق إلى أن يصير لونها ذهبي، يعني تشقر من فوق وتطلعوها. فهسه راح نخليها بالفرن ونرجع لكم بالشكل النهائي. وهاي أعزائي الكيكة بعد ما طلعتها من الفرن، تلاحظون التوت شلون متوزع عليها، يعني ما نزل جوا بالكيكة. شوفوا توزع بالتساوي على كل الكيكة. وهسه أنا راح أقلبها حتى تبرد، وبين ما تبرد راح أقول لكم على أسباب فشل الكيك. وهسه بين ما تبرد الكيكة خلونا نحكي عن أسباب فشل الكيك. هواي من المتابعات الكرام سألوني ليش الكيكة تفشل عندهم، ليش الكيكة ترتفع بعدين تهبط، أو ليش الكيكة تطلع عندهم معجنة. هواي أشياء تؤدي إلى فشل الكيك. هسه راح نحكي على الأسباب، كل الأسباب اللي ممكن تسبب فشل الكيك. أول شيء السبب المهم كلش هو البيكنج باودر. البيكنج باودر إذا كان منتهي الصلاحية، أو إذا كان إنه أنتوا جبتوه بعلبة وفتحتوه لمدة أكثر من شهر، يعني إذا كان مفتوح العلبة مفتوحة لمدة أكثر من شهر، هذا الشيء يؤدي إلى فشل الكيك. يعني بهالحالة الكيكة راح ترتفع وبعدين تهبط أو نهائيا ما ترتفع. الشيء الثاني، إذا طلعتوا المكونات مباشرة من الثلاجة، يعني إذا طلعتوا البيض أو الحليب مباشرة من الثلاجة واستخدمتوه
هذا أيضا يؤدي إلى فشل الكيك، لأنه المكونات كلها لازم تكون بحرارة الغرفة. يعني لازم تطلعون الحليب والبيض قبل فترة وتخلوهم لمدة ساعة أو ساعتين إلى أن كل المكونات تصير بحرارة الغرفة حتى تنجح وياكم الكيك. الشيء الثالث ممكن يكون الفرن. الفرن لازم يعني ما تفتحونه لمدة من 40 إلى 45 دقيقة. إذا فتحتوه وشفتوا الكيكة خلال هاي الفترة، الكيكة راح تهبط. إذا كانت هي مرتفعة راح تهبط، لأنه الحرارة مالتها يعني من تفتحون الفرن الحرارة تطلع من الفرن، فهذا الشيء يؤدي إلى هبوط الكيكة. لازم الفرن يظل مسدود وتراقبوها من اللوح الزجاج الموجود بالفرن. ما تفتحون الفرن لمدة 45 دقيقة، من 40 إلى 45 دقيقة. بالنسبة إلي أنا هاي الكيكة ما فتحت الفرن، خليتها 45 دقيقة ضبط، ولما فتحت الفرن كانت هي مستوية من فوق ومن جوا. الشيء الرابع اللي ممكن هم يسبب فشل الكيك إذا ما خلطتوا البيكنج باودر ويا الطحين. مهم جدا إنه إحنا نخلط البيكنج باودر مع الطحين حتى البيكنج باودر يتوزع ويا كل الكيكة، يعني كل الكيكة ترتفع. وهاي الخطوة كلش مهمة، إنه لازم تخلطون البيكنج باودر ويا الطحين. الشيء الخامس، لازم الفرن يكون يعني تسخنونه بوقت، يعني قبل 10 دقائق قبل ما تخلون الكيكة بالفرن. لازم الفرن يكون محمي، حار لازم يكون، وتخلونه الدرجة مثل ما قلت لكم 180 درجة مئوية، يعني 180 درجة سيليزية، وبالفهرنهايت تصير 350 درجة فهرنهايت. والفرن تخلونه بالرف الوسط، والفرن يكون مشعول بس من جوا، ما يصير تفتحونه من فوق ومن جوا، لازم بس من جوا. وأخير شيء، المكونات اللي تستخدموها بالكيكة لازم تصير مكونات مضبوطة. يعني الكوب اللي تقيسون به الطحين نفسه هو الكوب تقيسون به السكر والحليب وكل المكونات الباقية، نفس الكوب. يعني ما يصير تقيسونه بأكواب مختلفة، يعني هذا الشيء يؤدي إلى فشل الكيكة. المكونات لما ما تكون مضبوطة راح تفشل. وهاي كانت كل الأسباب لفشل الكيك. إذا سويتوا الكيكة بالمقادير المضبوطة وبالطريقة اللي أنا قلت لكم عليها، إن شاء الله 100% راح تنجح وياكم الكيكة. وهسه راح نقص الكيكة ونشوف شكلها من الداخل شلون يصير. شوفوا أعزائي، هسه الكيكة بردت، هسه راح نقطعها ونشوف شكلها من الداخل. بسم الله. شوفوا أعزائي من الداخل شلون تصير. شوفوا أعزائي، شوفوا أعزائي شلون صايرة من الداخل، هشة ومضبوطة. إن شاء الله تجربوها وتنال إعجابكم، وألف عافية عليكم. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسون تسوون لايك وشير واشتراك في القناة والضغط على زر الجرس حتى دائما يصلكم إشعار بالوصفات الجديدة. شكرا لمتابعتكم، وأشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله، وأترككم في أمان الله.